السلام عليكم ورحمة الله. كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الحلوة صراحة اقتصادية وكتوجد في اسرع وقت وغير بالمكونات اللي عندكم في الدار. راه الصراحة كتوجد ربع ساعة غادي توجد فيها هاد الحلوة. هذه هي غريبة ديال الزنجلان والكوك وكاوكاو، ثلاثة المكونات. اي ممكن غير 5 دراهم، 5 دراهم غادي تجيبوها غادي توجدوا بها هاد الحلوة. هذه راه ما كتاخذش شي وقت كثير وما كتاخذش شي حاجة اللي هي كثيرة وكتوجد في اسرع وقت. نبداو ان شاء الله، غادي ندوز معكم المقادير. بسم الله. عندي هنا كاس ديال سنيده، كاس ديال الزيت، جوج زلايف ديال الكوك، عندي هنا جوج خمارات حمر، عندي هنا زلافه ديال كاوكاو محمر ومطحون، عندي هنا زلافه ديال الزنجلان محمر ومطحون، عندي هنا 5 د البيض، عندي هنا النكهة الصراحة كتعجبني انا كتحيد ديك الزفوريه ديال الكاوكاو، نديرو واحد معلقه صغيرة منها. عندي هنا كاوكاو effilé، هذا هو باش غادي نزوق هاد غريبة هادي ديال الزنجلان والكوك وكاوكاو. نبداو ان شاء الله يا ربي. هادي بقى ندهنها، غادي ندير واحد البياض ديال البيض وغادي نبقى نغطس فيها ديك الكويرات ديال الغريبة وغادي نبقى نفندها هنايا. دابا نشارك معكم كلشي ان شاء الله يا رب. غادي ندير واحد قبيصه الملحة هي الاولى، ضروري من هاد قبيصه الملحة هادي على تحسين الذوق. بسم الله. البيض راه déjà كنغسلو ديما البيض عاد كنحطوه. بسم الله. راه دغيا كتوجد في اسرع وقت والصراحة كتجي زوينة. هاد الزنجلان كيعطيها واحد البنه اللي هي زوينة. غادي ندير هاد كاس ديال سنيده، غادي نخلط هاد البيض مع سنيده حتى يندمجوا ليا مزيان. اللي ما بغاتش دير الكوك ما ديرش الكوك، دير غير الزنجلان وكاوكاو كيجيو الصراحة زوينين. غير انا فضلت قلت مادام عندي في الدار راه عندي زعما راه ماشي عاد غنمشي نجيبو، قلت ما كاينلاش غيبقى خليني نخدم به. غادي ندير كاس ديال الزيت، اللي بغى يفندها السكر glacé يفندها. انا دابا حاليا غادي نفند نصف السكر glacé نصف هاد الكاوكاو effilé. اللي بغات تخدم باللوز effilé تخدم، حيت انا قلت مادام خدمت بالكاوكاو خليني نخدم حتى بالكاوكاو، نزوق بالكاوكاو effilé. دابا من بعد ما تخلط لي الخليط ديالي غادي ندير واحد قطرة ديال نكهة الحامض. اللي بغات دير الخماره ديال الفاني دير الخماره ديال الفاني ماشي مشكل. دابا من بعد ما تخلط لي هذا الخليط هذا غادي نديرو الكوك هو الاول، زلافه. ما غاديش ندير انا بكل شيء بهذا، حيت انا ما عرفتش واش غادي نحتاج هاد جوج زلايف هادو ولا ما غاديش نحتاجهم. غادي نبقى ندير شوية بشوية حتى نوريكم شحال خديت. غادي ناخذ زلافه كاوكاو هي الاولى حتى هي. غادي نخلط دابا هذا الخليط هذا. غادي ندير زلافه ديال الزنجلان، راه الفران راه déjà شاعله. غادي ندير نص ديال هاد الزلافه هادي حتى نشوف. دابا خليكم معايا بين ما جمعت ليا هاد الخليط هذا، وغنرجع ان شاء الله معكم. غادي نشوف واش خدمت حتى بهاد الزلافه الثانية ولا غير اكتفيت غير بهذا. خليكم معايا. دابا راني زدت واحد شوية، واحد النغيزه ديال الكوك. غادي ندير الخمارات. ودابا غادي ندير يدي وغادي نشوف شحال خدات ليا هاد العجنه هادي ديال الغريبة هادي. ما غاديش نزيد لها دابا حيت ان صافي راه كنحس بها راه صافي، هي هذا القوام ديالها هذا. دابا بحال اللي خدات ليا زلافه ونص، زلافه من الكوك، زلافه ونص من الكوك، وزلافه ديال الزنجلان، زلافه ديال الكاوكاو. دابا غادي نخليها غير واحد 2 دقائق وغادي نرجع ان شاء الله معكم باش غادي نكور وغادي نوريكم القوام ديالها كيفاش جات. من بعد ما طربت داك البيض ديال البيض، ها هو درت واحد 3 ديال البيض ديال البيض. بسم الله. غادي نبدا نكور. غادي نديرها قد هاد الكويره هادي، ها هي، هذا هو القياس. غادي نغطسها بهاد البيض البيض وغادي نحطها هنا في اللوز كاوكاو effilé. هذا هو القياس. غادي نخدم معكم واحد 2 بعدا. بحال ما هكا كتجي الحلوة ديالنا، بحال ما هكا. دابا غادي نحطها في الصينية ديال الفران. كنحاول نثبتهم باش تبقى لنا هاد الغريبة عامرة بهاد كاوكاو effilé. ها نتوما دابا ان شاء الله يا ربي خليكم معايا تنسالي الصينية نعمرها وغادي نديها الفرن وغنرجع معكم ان شاء الله يا ربي غنوريها لكم كي دايرة. دابا من بعد ان شاء الله يا ربي سالينا الطياب ديال الغريبة. ها نتوما تبارك الله كيفاش جات ما شاء الله، راه عطاو واحد الكمية اللي هي كثيرة، راه غير كمية قليله وعطات كمية كثيرة. ها نتوما تبارك الله هذه درت لها كاوكاو effilé ودهنتها شوية بال nappage. ها نتوما تبارك الله كيفاش جات، ها تبارك الله راه عاطيه واحد الكمية اللي هي كثيرة. وهذه درت لها الكركاع والسكر glacé، درت نص نص صراحة انا كيعجبني نوع فيها نص هكا نص هكا. وكنتمنى يعجبكم هذا الفيديو وما تنسوناش من الاشتراك وواحد تعليق. في امان الله وحفظه.